الشغل. ياك من نيتك؟ فهمتي، ما خصناش نمشيو. دابا غنسولك واحد السؤال، صافي دابا سدك الموضوع. غنسولك واحد السؤال، غنسولك واحد السؤال. السؤال. شو خرجت زيت ما قديتو. شنو كتمنى في 2026؟ اوف، بزاف د الحوايج. علاش؟ علاش؟ اول حاجه، اقول قولي هذا، اول حاجه نبغيها تدخل علينا بالصحة والسلامه، خير واهم حاجة هو الواحد يكون متفاهم مع مراتو، مع عائلته. علاش انت ما فاهمش مع مراتك؟ زعما تحسن، بزاف د الحوايج زوينين. الستوريات ديال الانستغرام فيهم دقيقة وتيتحبسوا، زيد كمل. تدخل علينا بالصحة والسلامة، وإن شاء الله ييسر لك في هذا المشروع اللي بديتي فيه. ان شاء الله يا رب. ونشوفوك في أعلى المراتب. الله يسهل عليك. زيد، شفت راجلي دابا، اكثر انسان دابا تيشجعني هو راجلي، حق الله يخليك. زيد كمل. تكون فرحانة وأمورك تمشي مزيان، وبعد 2026 الحاجة المهمة هو ربي يسهل علينا شي وليد. اي ناري ناري ناري. تعاود. دابا راك شي وليد ولا بنيته؟ اللي جاب بنيته. الله، تبارك الله، اللي جاب الله. انا باغي وليد. انت باغي ولد، انا باغا بنت. كاين ماشي دابا، باقي الوقت. ان شاء الله. يلا نزيد زماني، اكمل. غنزيد. كمل. صافي، نقول داكشي. الناس علاش ما بقيتيش كتمشي la salle؟ حيت عاد كنمشي يدك la salle. باقا ضارة. اللي باقا ضراني، عاد كنقول غدا ان شاء الله غنبداو، غنشوف كيفاش. خاص تنقدني يا راجل من غدا، حمادي خسران. هي. خاصك تنقدني. عرفتي البنات غلاضيت. والدة. بزاف، خصني نضعاف. ما يصلحش نمشي ندير التكميم. وليده. والله الا بغيت ندير التكميم وخايفة منه، حق الله ما كرهتش ندير التكميم ونرتاح. يلا عاد. ماشي فقت. زعما يلا عاد. الشغل ديال فقت. التكميم. مزروب. ولكن وجينا هنايا الاكواد والشيء، انا ودي يلا ندوس، والله الا يلا ندوس. Hola، وكي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير؟ ما كيدير داك العكفه؟ جاك البرد؟ كاينه شي قصريه تاع رفيسه خالتي؟ اهلين وسهلين، كي دايرين؟ خصني يبان لكم البريق في وجهي. قالت لي واحد البنت شحال هادي ما شفنا البريق في وجهي. اولا البريق في وجهي لحقاش ما كنتش كنصور لكم بوجهي الحقيقي، كنت كنصور بالفلتر. مؤخرا تعاطيت الفلتر. علاش البنات؟ ناضوا فيا الحبوب، ما عرفتش واش من داكشي اللي كناكل، وما بقيتش كناكل حتى شي حاجة صحيه. ايوب مسكين مع كان مهرسني يدي، ما كيمشيش la salle، صافي عطينا غير الماكلة اللي جات قدامنا كنطيبوها وكناكلوها. عاد انا في العرس ديالي البنات كنت درت واحد غلط، هو غلط وماشي غلط. باش يخرج ليا الماكياج زوين كنت حيدت الزغب من وجهي ب la cire، وبدا كينوض ليا الشعر في وجهي، فدابا وليت مضطرة نحيدو وكندير الفلتر باش ما يبانش ليا الزغب في وجهي، ودابا خسر بزاف مني غنحيدو صافي. دابا انا بغيت نسول غير البنات اللي عندهم تجربه مع الليزر، لحقاش دابا حيدتو بالخيط قاصح قاصح قاصح، عرفتي قصحتني في وجهي بالخيط بزاف. تحت عينيا ولا ليا كحل، لحقاش السهر السهر والخدمة كنخدم بالليل بزاف. المهم وجهي ولا مسكين مهلوك مهلوك، مبقيتش كاع دايها فيه. كنت عرفتي ما نعسش الا ما رطبتش وجهي. كنت مهليه في وجهي بزاف. مؤخرا وليت عاطيها غير الخدمة والتماره ونسيت راسي. البارح قلت ليه غدا ديالي، غدا غنمشي غنصاوب وجهي، غنمشي نصاوب ضفاري، نصاوب رجيلاتي. قلت ليه بغيت نحس براسي، نتهلا في راسي، شنو هكذا نبقى حاضيه الكوزينة وتماره. قال لي دبر راسك. مسكين رشاد معايا الخاطرة جابني حطني هنايا صاوبت، انا خرجت دابا. ايه وصافي حبيبات قلبي، هذا ما كان. عرفتي هاد البليصه، هاد ال pueblo هذا. هنا الناس الميريا غيعرفوا اكوا دولسي، كيعجبني، عرفتوا فيه. شوف السكنة فيه غزاله، والله ما كرهت كون لقى شي دوبليكس هنايا. السكنة هنا غزاله كتحمق. انا المهم كنت خصني نخرج من تما باي طريقه. شنو درت؟ حتى limpieza، داكشي يبان لكم وجهي فيه شوية تاع اللمعان. درت limpieza، limpieza ديالها زوينة بزاف. درت غير limpieza عادية ماشي profunda. المهم غير نقيت وجهي من برا وصافي. المهم تهلينا في الحالة واحد شويه. ايوا صافي حبيبات قلبي. المهم صحابات الليزر اللي دايرين الليزر لوجهكم، قولوا لي واش ما بقاش خرج لكم الزغب ولا عاود خرج لكم الشعر وكيخرج غليظ؟ حيت انا واحد البنت قالت لي راه كيعاود يخرج مع المدة وكيخرج غليظ. داكشي اللي مخوفني انا من الليزر، ما قديتش نديرو. ايوا اختي، مساء الخير، وكي دايره؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ انا اختي باقا تنطاطح، انا من الصباح وانا تنتسخر تسخر تسخر، نقيد الناس شنو خاصهم. شوف في دوز شهر واحد، ما شاء الله، اللهم زد وبارك، 5 وخميس عليك الدفتاري. شوفوا هاد الدفتر هذا، هاد المذكرة كنت شريتها وخلصتها ب la carte، ما عمرني كسحب ليا شحال دايرة. كسحب لي شي 3 اورو، شي 30 درهم، لقيت دايرة 7 اورو و95. ايه ما عندي ما ندير. هذا حال اللي يشري بلا ما يشوف. حبيبات قلبي، سولتني دابا واحد البنت بغات تصيفط لوالديها الفلوس في المغرب، وقالت لي زين بعافاك عطيني الكود ديال Sendwave. انا دابا غادي نعطيكم الكود ديال Sendwave بالنسبة للبنات اللي باقي ما استعملوش، وبالنسبة للبنات اللي دخلوا عندي جداد ومازال ما عرفوش شنو هو Sendwave ولا شنو هي l'application ديال Sendwave. انا غادي نهضر لكم في ستوريات اللي جايين. شوفوا البنات، بالنسبة لل Sendwave، الناس اللي ما عارفينوش Sendwave، الناس اللي معايا من قبل، بلاتي اختي واحد الدقيقه، الله يجازيكم بخير. Toca ها. شي كلمه. Toca. شي كلمه. كلمه، استنى جديد. امال دابا هاد الحوته حطيتي فيها الكامبه من الفوق ومن التحت، مسكينه، علاش؟ خلي الحوته تيبانو ديال الكامبه على الجناب. حي. علقوه وطلعوا ليه الدم كيقيس. Dégage، زعما في عيط. Cállate. الشومه، شو اللمسات، شو. اللمسات الاخيرة. هاي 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 هاي، شي تيشهي ها. Sammy, tu الله يعطيك الصحة. هاد العينين حنا كذا فلوس بالفم. كتاكلوها بعينيكم ماشي؟ لا، حط انت هذيك ماشي ديالنا، حط حط. دابا شنو غنسميو هاد الطاوه؟ طاجين ديال طاجين marinero. تيشهي، الله يعطيك الصحة زماني، الله يخليك ليا ديما طيب ليا، الله يبعد.